يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعينا الطيبين، شلونكم؟ اخباركم؟ اسفين على الانقطاع عن الاشغال والاعمال. طبعا اليوم انا طيرت 7:30، بس اجواء غيم اليوم الاثنين. طبعا باجواء العراق هي شنو؟ كلها اجواء مو حلوة. طيرت والله تقريبا 7:30، يعني على 7 نزل عندي هسه 1 2 3 4 5 بين عراق وبين مستورد، طيرت 15. والطيور تقريبا هسه صارت فوق، يا تبين عباب. هاي يطير 1 2 3 4 5 6 2 4 6، ذني بينات، هاي 7. الله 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 الله. رجعنا لكم حبايبي. طبعا البارحة عندي هاي الكراس اخته باتت وراح رقم وكذا، سبحان الله ما وقعت لها بيدي من حلال. اخذت هذا الكراس وعاد طير، يعني تقريبا 2، بس اجواء كلش هوا قوي. وهسه نزول، هسه صار 2، اذا تشوفوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ذاك 10 14 15 16 17 10 11 12 13 14 15. تمام، لنا 15 طير. طيرت 15 تقريبا 2 هيك. اجواء مزعجة، ما اعرف تبين عندكم يبين ولا ما يبين، ما يدلني شنو بينات. بينات بس الاجواء مو هواء، الطيور ما علت. اول يمكن لل9 الطيور ناصية، قلت هاي ما تبقى لهيك اوقات. الهواء شوية صار على هالاتجاه غربي تقريبا، الطيور سوت علت وصارت شوية اجواء حلوة، الطيور علت. هسه اجواء رجعت ناصت، العفو، اجواء شوية خربت، هواء ما هواء، رجعت جاي تنصى. عندي كمنقر نازل وهالجولدن نازل، العراقيات 1 2 3، 2 هنديات بأحمر، العراقيات 3 و2 مستوردات. شو وقت نازلات ما ادري، تعرف صيام وما اطلع هواي، بس طيرتهن ورجعت اكنك قاعد بالغرفة شوي، كل شوي اجي اباوع عليهن، يعني ينصل يعني ينصل، بس البند ما شاف ان لان الاجواء مو شيء، ما اعرف شلون. بس هسه خل اشوف الساعة بالساعة على مود الحكي. هسه شوف رجع العلن، رجع العلن واحد، رجع العلن، ما ادري ينشاف ولا ما ينشاف. هسه 2 رجع عندنا، ما ادري وين راح. هو شمر هنا، ذاك الجولدن ذاك وين، ما شاء الله تبارك الرحمن، ذاك حيل عليه. خلينا نوقف نشوف الساعة بيت. هذه الساعة حاليا 1:51، 1:51 تقريبا. طالع يعني يا 7، 7:15، 7:30، يعني حسب 7، يعني يا 7 يا دقيقة ما أعرف والله. وهسه يعني نقول ب8، خلينا نقول ب8. وهسه شنو وين الساعة راحت؟ هاي 1:51. نرجع لموضوعنا، يعني 7، العفو، 8 و9 و10 و11 و12، يعني صار 5 ساعات. صار 5 ساعات على هاي الأجواء كلش حلو. هلا الله البيت هسه جاي على، والله ما شاء الله. الطيور ثلاثة ناصيات والباقيات كلش علم كلش ما شاء الله. ما ادري يا فين واقفات على البيت ذنيك، 1 2 3 4، 4 واقفات على البيت، 2 ناصيات ذني عراقيات ناصيات يريدن ينزلن. الباشا باحمر والرصاصي. عندي عراقيات باقيات 3 ذني عاليات مستوى حلو، ال golden كراسات 2 ياهن. على كل الشيخ سعد عمي طلعوا لنا هاي اخت هذا المخليف رجاء. هذا البارحة نزل واخته راحت، اخت المغرب هي موجودة، كل شوي الاذان نزلت عالتيل مقابيل الجامع، عالتيل مقابيل الجامع نزلت. قلت انا اذا بقت للصبح ترجع، بس لكن يعني رحت من صليت كملت طلعت لقيتها طيريها او هي طايرة ما اعرف والله، يعني حرامات. طيرة اخته وتشبهه، بس اخف من عنده. هو ذا لون الجالدار، لا هي اخف من يمه، بس نفس الهيئة نفس الشكل، حجل ورقم. هذا الباشا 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 نزل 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 كفو. شوف الطير وين هو، طير تعبان والله متأذي، وحقه من يتأذي. هذا الرصاص البطل، وهذا البحمر البطل. شوف الهواء شلون يتأذي. شفت الهواء؟ هواء قوي، يعني هواء جدا قوي. هاي ما شاء الله عندي 1 2 3، هاي ال golden بال cross بال golden. طبعا انا طيوري اغلبيتها سويت الكراسات. طبعا هاي الزوج البانكات اللي يحب يقتنيها يكتب لي بالتعليقات. هاي زوج بانكة، زوج 50,000، توصيل بيد السواق. انا ما عندي توصيل، يعني اللي يعرف رسايق كذا. هاي شوف هاي طيور من اعلى ما يكون امانة الله، وطيور منتجة، وطيور ابن يعني اولادها ذكيات جدا. شفت يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، هاد شي خرافي والله، شاهد شي خرافي ما شاء الله. باوع باوع الحكي، واحد ليش يروح بعيد. شوف شوف الوقفة مال الطيرة، شوف الحكي، شوف الشكل على قولتها، شوف الفشوش. يلا باوع، هاي واحد عندي تك فحل golden، زين تك فحل golden، زين زوج فحله golden على شنو؟ على ذني زوج، ذني الزوج 40، ذني الزوج 50. العراقيات نزلين خير وسلامة. هاي النطيحة المتردية، طبعا هاي طيرة يلا تخبل، بس مقاعدها تسوي هدايا عشان تخلص الجواهر. عرايس الهندي، العرايس جوا نزل عندي بس العراقي المستورد أمانة الله من ذاك الصبح لهسه. والعراقي ترى هاي مو اجواء الهواء، الهواء مو اجواء التار، يتعبه يعني يخليه يسوي بيه ضعف. مثلا هو يطير 4 ساعات يطير ساعتين، يعني جهد مال طار 5 ساعات معناته مقبطات نهار، يعني 10 ساعات. ليش؟ يعني ضعف الهواء ما يخليه الطير من يعلي راح بس يفرش جناحه، اكثر اوقاته يفرشها يظل مسكن، بس بالهواء يبقى راف يرف ويقاوم على مد يوصل البيت ويرجع داير، يوصل ويرجع داير، مو مثل الواقف ما شاء الله مستوى الصعد. هسه 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 من اصل 15، بقت 7، باقيات 7. يعني حتى ان شاء الله مثل ما يقول اذا اكو سباق نسابق بذن ب7 الباقيات. بعد انا هم راح هواء مزعج، المكان مو حلو. ان شاء الله من يصير المكان الحلو وقبل يومية ننزل حلقة، يومية حلقة، يومية حلقة، يومية حلقة، ما بيها مجال لا بين يوم ويوم ولا بدون. يمكن احتمال باليوم حلقتين، مال الصبح اول ما يطيرن وينزلن، او اطبقهن يعني بحلقة، اما حلقة مال مطيار وحلقة مال نزول. باليوم حلقتين نسوي. بس خلينا ننقل منا ونشيل ان شاء الله اذا الله سترنا واهل البيت. تحياتي للجميع، لا تنسى ال like، الاشتراك، share، وعلى كل هذه السوالف. وامانة الله المستورد رجع صعد، قام ما يبين، يمكن الاجواء هدت او شي. وين؟ خل اشوفهن، خل اشوف شي من يمهن. 7 7 7 7، ولا شي. رجعنا علين، رجعنا علين، والله يجزيهم بالسلامة. واهل شيخ سعد رجاء اللي يطير انطي انبرسره مخاليف انطي يرجع الطيرة. دنيش ما شاء الله تبارك الرحمن، ما يجيب الكاميرا والله. 1 2 بن بالزود نقاط، بس ما ادري انا عارفا من هذول. تحياتي للجميع، في امان الله.